السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة من برنامج لقاء اليوم، التي نستضيف فيها العميد علي سالم الحريزي وكيل محافظة المهرة السابق، والذي يقود ضمن آخرين حراكا شعبيا مناهضا للتواجد السعودي الإماراتي في محافظة المهرة الحدودية مع سلطنة عمان. مرحبا بك شيخ علي. حياك الله. لو بدأت معك من آخر التطورات في محافظة المهرة، حيث أنكم تقودون اعتصامات ومظاهرات منذ أشهر لمناهضة التواجد السعودي الإماراتي في محافظة المهرة، ما الأسباب التي دعتكم إلى ذلك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة أنه مناهضتنا للتواجد السعودي الإماراتي في محافظة المهرة أجا بعد دخول فريق سعودي إلى مطار الغيضة في نوفمبر الماضي، وهذا الفريق دخل بأوامر من الفريق أول علي محسن نائب رئيس الجمهورية. رفضنا أتى الفريق يعني بطريقة يعني عجيبة، أنه آخر الليل يأتي فريق سعودي ويريد يدخل بوابة المطار من الخلف، فأتوا المواطنين منعوه، وبالتالي بعد 3 أيام من منع الفريق السعودي بدخول المطار جتنا برقية من الفريق أول علي محسن أنه هذا الفريق سيأتي لمطار الغيضة من أجل تقديم دعم لوجستي للجيش الوطني من أجل مكافحة التهريب. نحن في المهرة يعني ناس بسطاء فصدقنا، وحتى ربما الفريق علي محسن حفظه الله ربما هو صادق أيضا، ولكن اللي يحصل من الأشقاء في الإمارات وفي السعودية عمل غير يعني صحيح باتجاه الشرعية وما يترتب على أهداف التحالف، وبالتالي بناء المهرة قادوا حراك شعبي ومظاهرات واعتصامات سلمية رفضا للتواجد الإماراتي السعودي في المهرة. تحول الفريق هذا إلى ثكنة عسكرية، واتت طائرات النقل الكبيرة العسكرية ونزلت مدرعات وقوافل من القواطر من الخرخير فيها معدات عسكرية، وتحول إلى احتلال واضح. القوات التحالف السعودي الإماراتي موجودة في كل محافظات الجمهورية، وخاصة في المناطق التي تسيطر عليها الحكومة الشرعية. ما الخطورة في تواجدهم في محافظة المهرة؟ حقيقة أن الفريق السعودي بعدما جت برقية فخامة نائب رئيس الجمهورية اجتمع معنا في المطار، وكل المشايخ كانوا موجودين، فقال أنا ما جيتكم كتحالف، أنا جيتكم كسعودية، دولة سعودية، مشان أقدم لكم الخدمات وافتح لكم المطار، وليس كتحالف. طيب، السلطة الشرعية والحكومة الشرعية، الرئيس هادي بنفسه قام بزيارة محافظة المهرة برفقة قيادات سعودية، أليس هناك دعما شرعيا كبيرا من قبل الحكومة اليمنية والقيادة اليمنية لهذا التواجد؟ حقيقة أن القوات السعودية نحن تواجدها في الغيضة هو تواجد احتلالي بامتياز، وزيارة فخامة الأخ الرئيس إلى محافظة المهرة أظهرت هذا. ليش؟ لأنه المفروض أنه أبناء المحافظة ومحافظ المحافظة حتى وإن كان بالحقيقة رجل غير مرغوب فيه، لكن السفير السعودي هو المحافظ الفعلي لمحافظة المهرة، وهو اللي استقبل رئيس الجمهورية. طائرة رئيس الجمهورية جت قبل نص ساعة من طائرة السفير، والرئيس ما نزل حتى أتت طائرة السفير بعد نص ساعة، نزل السفير وثم هو اللي استقبل فخامة الأخ الرئيس. وهذا عطتنا إشارة أنه السعودية والإمارات بدأت تضغط على الشرعية ضغط قوي، وبالتالي نحن علينا أن نحرص على أرضنا وعلى سيادتنا، وأن نناهض كل هذه الإجراءات الغير قانونية والغير أخوية فيما يخص. هل تعتقد أن الحكومة الشرعية والرئيس هادي عاجزين حتى الآن على مواجهة هذه الضغوطات التي تتحدث عنها؟ فعلا حصلت ضغوطات على الرئيس في عدن، ومنعوه أن لا ينزل في عدن، منعوا الحكومة أن تمارس أعمالها، منعوا الحكومة اليمنية أن تفتح المواني والمطارات
وتستثمر هذه الموانئ والمطارات وبيع الغاز والنفط مما حصل الآن. أيضا الأخ رئيس الوزراء، ونحن بالحقيقة نشكر الأخ رئيس الوزراء على وقفته بجزيرة سقطرى ضد الاحتلال الإماراتي، ونطالبه بالوقوف أكثر حزما. قلت إن الحكومة اليمنية والرئيس هادي كان لهم موقف مشرف من ناحية سقطرى. لماذا لم نجد ذلك الموقف في محافظة المهرة مع التواجد السعودي؟ لماذا كانت الحكومة الشرعية واقفة بقوة أمام التواجد الإماراتي في جزيرة سقطرى، ولم نجد ذلك في التواجد السعودي بمحافظة المهرة؟ ألا ترى أن هناك أسباب معينة تدفع ذلك؟ نحن في الحقيقة بعد ما فهمنا وضع الشرعية في السعودية، وضع الشرعية على مستوى دول التحالف، وجدنا أن السعودية والإمارات ما جت من أجل عد الشرعية، لا، من أجل تخريب اليمن وتدمير اليمن شماله وجنوبه، ومن أجل قتل الشعب اليمني واحتلال أراضيه. هذا هو بالعربي الفصحى نقولها. ولكنها تقول أنها جاءت استنادا إلى طلب الحكومة الشرعية والرئيس هادي لمواجهة الانقلاب الذي قامت به ميليشيا الحوثي. حقيقة أنه أنا ما صدق هذا الكلام، لأنه السعودية، أنا كنت في صنعاء ومطلع، السعودية لعبت أوراق في صنعاء في اليمن أثناء الحوار الوطني، وكانت أوراق كلها خاسرة، اللعب كلها خاسرة، وبالتالي أنا ما أريد أدخل في تفاصيل. ما أهم تلك الأوراق؟ والله أظن أنه يعني هي تريد ربما أنه أنصار الله الحوثيين والصلاح أن يتقاتلوا، ولكن هذا الخيار الصلاحيين انسحبوا وتركوا الساحة للحوثيين، وبالتالي السعودية اتخذت قرار، وحتى الرئيس أظن ما كان يعلم بأول يعني بعصفة الحزب حسب ما فهمنا منه شخصيا، وبالتالي السعودية والإمارات أجت تحتل اليمن، أجت تقتل الشعب اليمني شمال وجنوب، لا عندها حوثي ولا عندها يعني. نعود إلى محافظة المهرة وما يدور في محافظة المهرة. فعاليات كثيرة قمتم بها منذ عدة أشهر، بينها اعتصامات واحتجاجات سلمية في هذه المحافظة. هل ستبقى تلك الاحتجاجات والفعاليات سلمية، أم أنها ستنحو تصعيديا لتصل إلى المواجهة المسلحة سواء مع الحكومة الشرعية اليمنية أو مع قوات التحالف السعودي الإماراتي؟ نحن بالحقيقة الحكومة الشرعية أولا بالحقيقة يتطلب من الحكومة الشرعية أن تقف موقف حازم اتجاه السيادة أكثر من هذا أولا. الشيء الآخر أنه التصعيد أو الاعتصامات اللي يقوموا بها أبناء المهرة ستستمر إلى أن يتحقق مطالبهم برحيل القوات السعودية. إذا لم تتحقق تلك المطالب، نحن نقول لن نترك الميدان حتى تتحقق، وسنستخدم كل السبل لتحقيقها. ماذا لو تم استخدام القوة المفرطة ضدكم سواء من الحكومة الشرعية اليمنية أو من قبل القوات السعودية المتواجدة في محافظة المهرة؟ نحن يعني ما نتوقع أن السعودية تستخدم القوة المفرطة ضدنا، لكن لو استخدمت فإن المهرة سيدافعون عن بلدهم، ولن يتركوا السعودية أن تعبث بأمنهم وبأراضيهم أطلاقا. هل هناك تكافؤ في القوة بينكم كقبائل ومواطنين عاديين وبين القوات السعودية التي تمتلك ترسانة من القوات الجوية والقوات البرية والقوات البحرية أيضا؟ نحن على الأرض، ونحن أهل الأرض، ونحن أهل البلد، وبالتالي الغازي دائما مهزوم مهما يعني تكبدنا من خسائر بشرية. هم ياتوا إلى المهرة من أجل مصلحة، يريدوا ميناء، يريدوا بيب، يريدوا يصدروا ما، وبالتالي يعني من الصعب انه يقتلوا ابناء المهرة وبعدين يريدوا شركات نفط تجي. فنحن ما نتوقع ان السعودية تستخدم القوة، لأن اي استخدام للقوة ضد المهرة وذبح ابناء المهرة ستفقد كل مصالحها على المدى البعيد. من اين تستمدون تلك القوة هذا؟ من اين تستمدونها؟ والله اي شعب حر غيور على ارضه يستمد قوته من ابناء شعبه ومن الارض، وبالتالي المهرة وكل اليمنيين جاهزين للدفاع عن بلدهم. هناك جدل كثير وكبير جدا أثير مؤخرا حول قيام السعودية بمد أنبوب للنفط من الأراضي السعودية إلى البحر العربي عبر الأراضي اليمنية وتحديدا في محافظة المهرة. ما حقيقة ذلك؟ وهل الحكومة اليمنية على دراية تامة بذلك؟
أنتم شاهدتوا الشباب الذي يقوم بتهديم العلامات اللي قامت بها الشركة السعودية سرا من الخرخير في الربع الخالي باتجاه الشاطئ، ولكن نحن قبل أن تمتد هذه العلامات يمكن 40-50 كيلو وصلتنا تعليمات وراحوا الشباب وابعدوا هذه العلامات ووقفنا الشركة، وبالتالي كان مهرجان شحر هو علامة بارزة ورسالة قوية للسعودية وللشرعية بأنه السيادة لا يمكن أن تمس من قبل أيها كانت. هل هذه العلامات خاصة بإعادة ترسيم الحدود بين البلدين أم أنها خاصة بمد الأنبوب؟ ماذا عن مد الأنبوب؟ هل هناك إجراءات فعلية على الأرض حفر توصيل أنابيب إلى هذه المنطقة أو أن ذلك مجرد تكهنات إعلامية؟ لا بالعكس، الحدود بين البلدين مرسمة، رسموها الملك الراحل الملك عبد الله بن عبد العزيز والرئيس الراحل علي عبد الله صالح، وجت شركة ألمانية وضعت العلامات ووثقت في كل المحافل الدولية، وبالتالي السعودية الآن أرادت أن تسير طريق يسمى طريق أمني وخاص بإعادة أعمار اليمن. إعادة الأعمار اليمن لا يمكن تكون من الخرخير الربع الخالي، المهرة ليس مدمرة، المهرة فيها نعشة اقتصادية ومعمارية. المحافظات المدمرة هي عدن، هي أبين، هي لحج، وبالتالي هي تكون من المفروض يبدأ الأعمار من هناك وليس من المهرة. هل نستطيع القول أن هناك إجراءات فعلية لمد أنبوب النفط أو أن ذلك يضيق في إطار تنفيذ طريق بري بين البلدين؟ لا بالعكس، هذا الطريق ليس طريق بري بين الدولتين، هذا طريق خاص بالقوات السعودية والبيب. تقصد بالبيب أنه أنبوب النفط؟ أنبوب النفط الذي سيأتي من السعودية إلى البحر العربي. لماذا تمانعون وترفضون مد أنبوب النفط؟ والله السعودية دولة ونحن دولة، هذه الأرض الأرض محافظة المهرة ليس أراضي سعودية، وبالتالي مش من حق السعودية أن تتصرفها إلا في إطار اتفاقيات سيادية تحفظ لليمن سيادتها وكرامتها. هل الحكومة الشرعية على علم بذلك؟ الحكومة الشرعية فعلا على علم، لكن الحكومة الشرعية مغيبة، والحكومة الشرعية مضغوط عليها، لأنه الأشقاء في المملكة والإمارات للأسف الشديد نحن بالمثل العربي أو اليمني نقول عابوا، الدول عابت على الشرعية. ما مدى خطورة مد أنبوب النفط في هذه الظروف التي يعيشها اليمن؟ والله أنا أتكلم عن محافظة المهرة، أي مد أنبوب، أي وصول أنبوب أو طريق للسعودية في داخل المهرة، فإن المهرة ستظل تحت الاحتلال السعودي إلى الأبد. ولهذا نحن ندرك أنه بيب 500,000 برميل يوميا يضخ على البحر العربي، هناك ستكون بعدين مصالح دولية وإقليمية، وبالتالي علينا أن نكفها ملاءنا لا تدخل. ما مدى صحة المعلومات التي تتحدث عن قيام السعودية بإزالة علامات الحدود بين البلدين وكذلك قيامها أيضا بالتوغل داخل الأراضي اليمنية عشرات الكيلومترات حسب ما تتحدث وسائل الإعلام محلية وكذلك مواقع التواصل الاجتماعي؟ حقيقة أنه العلامات، أنا ما عندي أي معلومات عن إزالة العلامات الحدودية، لكن أنا أفهم وكنت موجود على الأرض. العلامات موجودة من نقطة دال في رمل شعيت اللي هي نقطة المثلث الدولي بين عمان واليمن والسعودية إلى البحر الأحمر، الحدود اليمنية، وبالتالي هذه العلامات قامت بوضعها شركة ألمانية، وحتى وان أخذوا علامة علامتين فإنه الأحداثيات موجودة والترسيم موجود، لا يستطيع السعودية أن تزيلها يعني. أما فيما يخص توقل، السعودية توقلت إلى البحر العربي، توقلت واحتلت المطار واحتلت يعني، فالسعودية أصبحت دولة محتلها الآن، مش توقلت 10 كيلو، توقلت 300 كيلو واحتلت البلد كلها. في الآونة الأخيرة شنت وسائل الإعلام السعودية وكذلك وسائل الإعلام الإماراتية حملة إعلامية كبيرة على شخصكم، متهمة إياكم بالقيام بأعمال إرهابية وكذلك تهريب الأسلحة لميليشيا الحوثي. ما حقيقة هذه الاتهامات؟ كيف ترى؟ بالحقيقة أنا السعوديين التقيت معهم مرة في مطار الغيضة وأنا وحراستي، وقالوا لي هذا الكلام. قلت المخابرات السعودية إذا تفهم أنه في تهريب، إذا في تهريب في المهرة وما تدري من المهرب، فبالحقيقة مشكلة كبيرة، ونحن لسنا مهربين سلاح، ونحن ليس رهبيين. الطائرات الهليكوبتر الذي
تمر فوق المواطنين وترهبهم. هي ارهاب، الدبابات ارهاب، الجيش السعودي اللي نزل في المهره اللي متجي بالسلاح وارهاب، وليس علي سالم ارهاب. قبل أسابيع سقطت طائرة سعودية في محافظة المهرة، وقال التحالف السعودي الإماراتي إنها كانت في مهمة لمكافحة الإرهاب. ما الذي يقصد به التحالف من خلال ربط الإرهاب بمحافظة المهرة؟ في الحقيقة هذا إعلام مفلس من الحقائق، غير صحيح. ما في إرهاب عندنا، كل العالم يفهم، كل العالم يفهم إنه في المهرة ما في إرهاب إطلاقا. وبالتالي هذه طائرات تجي ترهب المواطنين، إنه أنا عندي أباتشي وبالتالي ممنوع أحد يرفع راسه. وسقطت بقدرة الله سبحانه وتعالى. ونحن نفهم إنه الأشقاء في المملكة يحاولوا ترهيب المواطنين، وارهبوا المواطنين فعلا بمعسكراتهم، بدباباتهم، بطائراتهم. وبالتالي أبناء القبائل قاموا، والشعب المهرة وحتى اليمنيين كافة، لأن هذه أرض يمنية، من واجب كل اليمنيين أن يلتفوا حول المهرة وأن يذهبوا عنها. عملت أنت لفترة طويلة وكيلا لمحافظة المهرة لشؤون الصحراء، وكذلك إلى جانب عملك في القوات المسلحة كقائد لحرس الحدود. هل تشكل فعلا محافظة المهرة منفذا ونقطة عبور لتهريب الأسلحة لميليشيا الحوثي؟ هذه الدعايات غير صحيحة. الآن السعوديين اللي هم تقريبا ما يقارب 9 شهور أو 10 أشهر ما مسكوا حتى بندق. فأين التهريب هذا؟ احنا ما نفهم. نسمع الصحفيين ونسمع قنوات المملكة السعودية والإمارات، يعني بالله عليك صواريخ بالستية حد يهربها في هيلكس؟ هذه صواريخ بالستية تكون مركبة على عربات شلها ونوش. هذا كلام فارغ، هذا غير صحيح. هذا من أجل تبرير دخولهم واحتلالهم المهرة عملوا هذه المبررات. وبالتالي الآن هذا الكذب لن يطلع على أحد. كل الناس الآن استوعبت وفهمت ما يدور، ما السعودية من قبل السعودية والإمارات ضد أبناء اليمن شماله وجنوبه. لماذا إذا تصر السعودية والإمارات على أن محافظة المهرة هي المنفذ الرئيسي لعبور الأسلحة لميليشيا الحوثي؟ هذا الكلام غير صحيح، لكن أنا أفهم أن موقف العماني الشريف من رفضهم من قتل أبناء اليمن وشاركتهم في الحرب ربما أزعج الحلفاء، وبالتالي هم يريدوا ياتوا إلى المهرة ويحتلوا المهرة من أجل مضايقة الأشقاء في السلطنة، وهم يقوموا بهذه الادعاءات كلها مشان، وفعلا وصلوا إلى عندنا تحت. لكن الآن ما في مسكوا حتى بندق واحد السعوديين ولا الإماراتيين، وبالتالي هذا دليل على الكذب اللي تمارسه الإعلام السعودي والإماراتي. على ذكر سلطنة عمان، لماذا لا تطلبون من السلطنة القيام بوساطة بينكم وبين القوات السعودية والإماراتية لإيجاد حل بدلا من أن تظل المهرة رهينة لهذه التجاذبات؟ نحن بالحقيقة مش الجهة المخولة، نحن شعب، وبالتالي نحن لا زلنا نتعشم أنه هناك قيادة شرعية معترف بها. ولما يكون القرار بأيدينا كمهرة نحن ممكن يتم هذا، لكن نحن متأكدين وواثقين بأنه جلالة السلطان لن يترك المهرة، يعني وسيعمل بوسائل سلمية من أجل تخفيف هذا التوتر ومن أجل إقناع العالم بعدم ذبح أبناء المهرة عندما يدافعوا عن أرضهم وعن سيادتهم. هل تعتقد أن سلطنة عمان سيكون لها تأثير مباشر على أمنها والقومي واستقرارها مما يحدث الآن في محافظة المهرة؟ بالحقيقة المهرة هي عمق للسلطنة، والسلطنة دائما تسعى بأن المهرة تكون آمنة وهادئة، لأنه حدود السلطنة هي يعني المهرة والسلطنة شيء واحد، أي شيء يحصل هنا يأثر على هذا. وبالتالي الأشقاء في السلطنة حريصين منذ الأقدم بمساعدتنا بالكهرباء في كل يعني من التخصصات الطب، لكن من وراء الشبكة ما يدخلوا في شؤوننا اطلاقا. وانا افهم انه الاشقاء في عمان واللي علاقات جيده بهم وممتازه يريدوا المهره تكون امنه، ما لهم اي طمع فيها، ولهذا اعطونا اي مساعدات من خلف الشبكه. جت السعوديه وطبت بدباباتها بطائراتها بعسكرتها وتريد تكافح التهريب، اي تهريب. على ذكر المساعدات، الحكومه السعوديه اطلقت برنامجا كبيرا لاعاده اعمار محافظه المهره، رغم ان المحافظه لم تشهد اي حرب
لم تتواجد بها قوات الحوثيين ولا قوات الرئيس الراحل علي عبد الله صالح، ولا تتواجد بها أيضا قوات من تنظيم القاعدة. ما الذي يجعل الحكومة السعودية لكي تطلق مثل هذا البرنامج في محافظة المهرة؟ حقيقة برنامج مفضوح اللي يطلقه السفير السعودي وجاء المهرة، برنامج واضح. أنا أشتري كرامتكم، أنا أعملكم جامعة سلمان، أنا أعملكم مدينة سلمان الطبية، وكلها مشان تمرير البيب. فأبناء المهرة رفضوا تمرير البيب ولن يمر، ولا نريد مدينة الملك سلمان التعليمية، ولا نريد مدينة الملك سلمان الطبية إذا كان هي يعني من أجل انتزاع كرامتنا ومن أجل تمرير مشاريع سعودية استعمارية احتلالية. هل هناك خشية من أن يؤدي الدعم السعودي لفئات معينة في المجتمع في إحداث شرخ حقيقي قبلي ومجتمعي، وأيضا يؤثر على سير اعتصاماتكم ومظاهراتكم واحتجاجاتكم؟ بالعكس، الأخوان من المهرة حصلوا دعم من السعودية، مرتبات، يأخذوهم من المطار ويعتصموا معنا، ما عندنا مشكلة. شغلتم منصب وكيل محافظة المهرة منذ العام 2009 بالإضافة إلى مهام عملكم كقائد لحرس الحدود. في يوليو من هذا العام أصدر الرئيس هادي قرارا بإقالتك. برأيك ما الذي دفع الرئيس هادي لإصدار مثل هذا القرار؟ حقيقة أنا أولا تجمعني بالأخ الرئيس علاقات شخصية، وأنا بالحقيقة عذره لأنه في ضغط سعودي كبير بإقالتي، وبالتالي الإقالة أنا يعني ما تأثر علي، مكاني أعمل مع أخواني من أبناء المهرة في التصدي لهذا الاحتلال، وبطريقة الحمد لله ما عندي هناك مشكلة. وبالتالي أنا أعذر الرئيس. بالنسبة لي شخصيا إذا كان هو غالني فأنا والله لا زلت أحبه، وسنقف معه، وسنقف خلف الشرعية، وسنهتف بالشرعية، وسنقول الشرعية أن لا يمدوا أيديهم لتوقيع لأي شيء يخص السيادة.